دخلت معايا انا. السلام عليكم ورحمة الله، متتبعينا الأوفياء، متتبعينا الكرام، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف خير. خاوتي خواتاتي، toujours كما عودناكم مع محلات أفرشة وقطيفة شروق عين دفلة. خاوتنا قمار طلعوا معنا إن شاء الله، عندنا اليوم بزاف جديد خاوتنا، طلعوا معنا وما كمش راح تندموا بإذن الرحمن إن شاء الله. هيا وراكم خاوتنا، كاين بزاف جديد، دعمونا بك بال partage خاوتنا. خليه يطلعوا المدير ومن بعد نبداو لهم. دعمونا خوتنا بك بال partage الله يحفظكم، parce que كاين بزاف جديد اليوم، toujours مع محلات افريشه وقطيفة شروق عين دفله خوتنا في قمار. هيا يطلعوا معنا خوتنا بك ومن بعد نبداو نوريكم الجديد اللي كاين اليوم ان شاء الله باذن الرحمن. دعمونا بك خوتنا بال partage الله يحفظكم. يا الله كاين بزاف جديد خوتنا اليوم. هيا نبداو لهم المدير، خليه يطلعوا معنا بك، خليه يطلعوا شوية ونبداو نوروا لهم. سلام، اهلا وعليكم السلام اخت. خاوتنا كاين بزاف جديد، دعمونا بك بال partage اليوم. عندنا سليله هذه خاوتنا 3 pièces وفيها les couleurs شابين، les couleurs خاوتنا، وهذه كبيرة و la qualité ما شاء الله، حاجة شابه خاوتنا، وفيها بزاف les motifs وبزاف les couleurs خاوتنا باهيين. هذه سليله خاوتنا 3 pièces، سومه شابه، سومه هبال، سومه هبال خاوتنا. دعمونا بك بال partage الله يحفظكم. هذه سليله خوتنا 3 pièces، 3 pièces هكا، هاي ولا خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة باهيه بسومه شابه ما شاء الله. شحال نديروا لها الموديل؟ 200000 هذه، 200. خوتنا هذه 200000، هذه 200000، هذه حاجة شابه خوتنا وثقيله وكبيره يعني. وكاينه ال deuxième choix تاعها ب 180000، هذه حاجة شابه qualité ب 200000 خوتنا، 200000 بك. احكم تشوف المدير، عندنا les couleurs هذه في ال rose، parce que بزاف les clients خوتنا قالوا لنا عليها ودوموندونا عليها، انا وفرناها لكم ان شاء الله باذن الرحمن اليوم. احكم تشوف زين، عندنا هذه la couleur خاوتنا فيها بزاف les couleurs شابين، غير حبينا نوريكم حبه حبه. اروح على ادي هنا، كاينه هذه la couleur خاوتنا ثاني باهيه ما شاء الله، هذه la couleur ثاني شابه، وعندنا في ال rose تاعها، وكاينه في ال rose هذه خاوتنا سليله 3 pièces 200000 200000، متواجدة عند محلات افرشه وقطيفة شروق عين دفله في قمار. عندنا خاوتنا les jetés هذو اللي دخلوا شابين هذو ما شاء الله، les jetés خاوتنا هذو، وعندنا les jetés fourrure زميل من المدير. هادو خاوتنا les jetés زوج، شحال نديرو لهم المدير؟ فارغين 80000، فارغين ومعمرين خاوتنا ب 120000. وهذا التعمار تاعها خاوتنا، ها هو راه التعمار. وعندنا اللي تحتاج تعمار وحده، وعندنا التعمار خاوتنا كيما هكا حاجة بالحبه 20000. ها هما راهم خاوتنا la qualité باهيه ما شاء الله، هاي راه فيها 50 على 50 خاوتنا، فيها بزاف les motifs شابين، زوج ب 120000 معمرين، فارغين خاوتنا زوج ب 80000. هذه بزاف les motifs المدير شابين، كملوا لنا خاوتنا بزاف les motifs كانوا فيها شابين، mais كملوا اليوم ان شاء الله parce que دخلناها الصباح. هادو خاوتنا زوج ب 120000. عندنا تاع ال fourrure ثاني خاوتنا، وفيهم les couleurs كامل، فيهم ال grenat، فيهم الباج، فيهم ال rose، فيهم ال marron، ال gris، ال noir، كامل les couleurs خاوتنا. هذه تاع ال fourrure خاوتنا فيها deux motifs، يعني كاينه اللي ما يجيش فيها ال fermeture خاوتنا، اللي ما يجيش فيها ال fermeture زوج ب 90000، يعني متواجدين عندنا في المحل معمرين وما فيهمش ال fermeture، زوج ب 90000. mais هذه فيها ال fermeture خاوتنا وجلد منها، هذو معمرين ب 100000، زوج ب 100000. وكاين خاوين خاوتنا زوج ب 80000، وفيهم les couleurs كامل. هذه كملنا معاها صح. اعطيني les couleurs تاع les jetés، ها هما راهم خاوتنا les couleurs تاع les jetés، فيها les jetés خاوتنا les couleurs باهيين ما شاء الله، زوج ب 80000 خاوتنا، فارغين زوج ب 80000. عندنا هذا ال motif ثاني باهي ما شاء الله، هذا خوتنا هذا ال motif زوج ب 80000. زيد اعطيني كامل les motifs تاعها حسام. هما راهم خاوتنا les motifs، les motifs روعه شابين خاوتنا، زوج ب 80000 معمرين ب 120000. زيد عندنا هذا ال motif خاوتنا فيها تقريبا 20 motif خاوتنا. ايوا راه les motifs تاعها كامل باهيين شابين ما شاء الله. نزيدو نورو لهم بالوحدة معليش. 40000 خاوتنا، 80000 زوج les jetés 80000. هما راهم خاوتنا فيها les motifs كامل روعه باهيين ما شاء الله. هذه تكملت لنا الموديل كامل اليوم، باقي لنا جوج حبات ولا ربعه. هاي ورا خاوتنا كامل les jetés زوج ب 80000 معمرين خاوتنا 120000 120000. عطيني التلاقه تاع الخزانة خاوتنا. عندنا تلاق، دعمونا بك في ال partage الله يحفظكم. عندنا تلاق خاوتنا، هادو تلاق تاع الخزانة خاوتنا، هادو التلايق الابراج كاين خاوتنا فيهم 3 موديل ولا 4 موديل. دوكا نبداو نوريكم بالموديل. عندنا هذا الموديل خاوتنا 130000، هذا الموديل خاوتنا ب 130000، يجوا فيها 6 pièces خاوتنا، 7 قطع، 7 pièces ب 130000. متر في الوحدة، متر في الوحدة خاوتنا. parce que كاينه صغيرة تاعها دير 120000 ولا 110000، فيها خاوتنا 70 سنتيم، 70 على 50. هذه خاوتنا متر على 70، هذه ب 130 الف. زيد اعطيني les couleurs تاعها، فيها خاوتنا هذه trois couleurs. عندنا هذا الموديل ثاني خاوتنا، هذا الموديل الزوج، الموديل هذا كملنا معاه ب 130 الف. عندنا هذا الموديل الزوج خاوتنا وفيه trois couleurs. هذا خاوتنا وين راهو في trois couleurs ثاني. هذا شحال نديرو لهم؟ 200 الف خاوتنا. وعندنا هذا الموديل 200 الف، هذا الموديل ثاني 7 pièces فيه متر على 70 ب 200 الف خاوتنا. هذا كملنا معاه، فيه بزاف les couleurs ثاني. عندنا خاوتنا هذه chargée ثاني 7 pièces فيها متر على 70، متر على 70 خاوتنا. هذه ال chargée، هذه ال perlée، هذه كما راكم تشوفوا فيها ب les pierres. ب les pierres تاعها خاوتنا، وفيها بزاف les couleurs. في عندنا هذيك la couleur blanc cassé، عندنا البيج تاعها. دعمونا بك خاوتنا بال partage الله يحفظكم. كاينه بال doré. وكاينه بال doré، وعندنا بال doré خاوتنا هذه حاجة ثاني باهيه. هذا شحال نديروهم المولي؟ 250. 240 الف. روح دير له 240 الف، 240 الف خاوتنا، هذه 240 الف. زدنا نقصنا كم ديمين ان شاء الله، كملنا معاها. نشوفكم خاوتنا les couvre-lits، دعمونا بال partage خاوتنا parce que كاين couvre-lit اليوم promotion بسومه شابه، سومه هبال. حكم لي تشوف هذا هكا، نزومي لهم الموديل les couleurs تاعو، زومي لهم الموديل. هذا 4 pièces، هذا 4 pièces خاوتنا، فيه drap، زوج مخايط، couvre-lit. هذا ثاني saumon. زيد عطيني les couleurs تاعو، فيه trois couleurs خاوتنا. عندنا ال blanc cassé تاعو. زيد عطيني هذا خاوتنا couvre-lit 4 pièces، فيه couvre-lit زائد زوج مخايط زائد drap، سومه هبال خاوتنا. يعني cadeau عندك خاوتنا عروسه تجهز ولا حاجة حبه خفيفة كيما هكا خير من drap. يعني ال drap كاين تاع 200 mille، 250، 240، يعني تدي couvre-lit بسومه هبال، سومه شابه ما شاء الله. دعمونا بك خاوتنا بال partage الله يحفظكم. دعمونا عبدو خويا، مرحبا بك toujours مع محلات افرشه وقتك شروق. هذا خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه qualité شابه باهيه. اصبر المدير نقلع لك سكوتش منا. هذا خاوتنا qualité باهيه. شحال نديروا له المدير؟ شحال؟ 440. 440 خاوتنا، couvre-lit 4 pièces 440 الف. صح، زيد. وري لنا هذا blanc cassé، وري لنا الكابوتشينو تاعو خاوتنا. هذا كابوتشينو تاعو فيه ال blanc cassé وفيه البيج وفيه ال rose. هذا trois couleurs، فيه trois couleurs خاوتنا، بسومه شابه 440 الف، couvre-lit 4 pièces. هذا كملنا معاه. اعطيني هذا. عندنا خاوتنا بزاف les clients دومونديونا هذا couvre-lit فيه plaid خاوتنا زائد drap زائد زوج مخايط. هذا وفيه des couleurs تاعو خاوتي باهيين ما شاء الله. زيد خاوتنا les couleurs، ال plaid كاين فيه les couleurs وال drap فيه les couleurs خاوتنا. هذا حاجة باهيه ما شاء الله. زومي لهم المدير بالوحدة والمدير من هي يدي. زيد اعطيني les couleurs تاعو كامل خاوتنا. هذا ثاني couvre-lit 4 pièces، فيه drap خاوتنا، drap وفيه plaid وفيه زائد زوج مخايط. هذا qualité ثاني شابه باهيه ما شاء الله، qualité ما شاء الله خاوتنا. هذا شحال نديروا للمدير؟ 380. 380 خاوتنا، فيه بزاف les couleurs باهيين، فيه بزاف les couleurs شابين. هذا زومي لهم المدير بالوحدة من هي ويقلع الزعيم من هي خاوتنا. هذاك ال rose تاعو qualité شابه ما شاء الله. روح تشوف المدير الفت من ثم. عندنا ال bleu vert هذا تاعو خاوتنا ثاني شباب، هذا ال bleu vert ما شاء الله. عندنا ال gris تاعو، ال gris تاعو خاوتنا drap satiné حاجة باهيه خاوتنا، غسلو بالبارد بالسخون حال، نبيعو لك بال garantie، انا نبيع لك صوالحي بال garantie. عندنا ال rose تاعو هذا ثاني خاوتنا، ال drap تاعو بابيو، زميلهم المدير ال drap تاعو هذا بابيو خاوتنا حاجة باهيه ما شاء الله. 380 الف خاوتنا، 380 الف. متواجد عند محلات افرشه واغطية شروق عين دفله في قمار. عندنا البيج تاعو هذا بال marron. زين حط لي هذا هنايا خاوتنا. اليوم couvre-lit هبال، couvre-lit سومه شابه ما شاء الله. عندنا les modèles هبال اليوم. هذا 380 كملنا معاه. عندنا هذا الموديل خاوتنا الزوج، هذا الموديل الزوج احكم لك شوف الزعيم من ثم. عندنا هذا الموديل خاوتنا الزوج ثاني باهي ما شاء الله روعه، parce que هذا ال plaid، ال plaid خاوتنا ماشي كيف كيف، ال drap كامل كيف كيف، les plaids خاوتنا هذا ماشي كيف كيف. هذاك فيه deux modèles، les plaids خاوتنا فيه deux modèles. هذا باهي ما شاء الله. هذا شحال نديروا للمدير؟ هذا 400. 400 خاوتنا. عندنا deux modèles، يعني كاين تاع 400 وكاين تاع 380 خاوتنا، 380 و 400 الف. عندنا ال bleu vert هذا تاعو، ال vert تاعو هذا قوه، هذا qualité la couleur باهيه ما شاء الله خاوتنا. الله يحفظكم، partage ياسمين الشام الله يحفظك خويا عصام، راك تقيمه والله اختي الله يبارك فيك، ربي يحفظك، مرحبا بك. عندنا هذا الموديل خاوتنا 400، هذا 400 الف. زيد اعطيني ال couleur تاعو. عندنا خاوتنا les plaids toujours كيما يتبدلوا les couleurs، وال drap خاوتنا يتبدلوا les couleurs ثاني تاعو. هذا باهي ما شاء الله. هذا شحال؟ 400. خاوتنا هذا 400، هذا 400، 4 pièces، 4 pièces ثاني. طلع لي الاخرين هنايا. هذا خاوتنا toujours كيما قلنا لكم 400، couvre-lit 4 pièces 400 خاوتنا، وكاينه كمية محدوده، كمية محدوده. عندنا هذا couvre-lit، هذا زميلهم المدير غير بالعقل يشوفوا، هذا اللي فيه les couleurs تاعو شابين روعه. هذا زميلهم المدير غير بالعقل يشوفوه. couvre-lit خاوتنا 4 pièces ثاني، شباب شباب قوة خاوتنا. هذا زيد اعطيني تشوف. سومه هبال، سومه هبال، سومه. شحال نديروا له هذا المدير؟ شحال؟ 400. 400 خاوتنا، 400، 400 اليوم خاوتنا. les couvre-lits غير ب 400 اليوم، les couvre-lits عند الشروق غير ب 400 خاوتنا. دعمونا بال partage الله يحفظكم. هذا couvre-lit خاوتنا 4 pièces، couvre-lit زايد drap زايد زوج مخايط 400. صح رفد هذاك. عندنا الباج تاعو هذا، عندنا فيه كابوتشينو، كاين الباج خاوتنا. عندنا ال grenat تاعو هذا باهي ثاني ما شاء الله ال grenat. عندنا خاوتنا الموف تاعو هذا، جميل هم المدير ال tissu تاعو كيفاش داير خاوتنا. وال tissu هذا même عندنا فيه les modèles تاع les cache-rideaux، même les modèles في هذا ال tissu خاوتنا كاين. عندنا ال grenat تاعو ثاني فيه ربعه les couleurs خاوتنا. هذا 400، 400 خاوتنا. زيد اعطيني تشوف. كملنا مع هذوك les couvre-lits خاوتنا. عندنا ال couvre-lit هذا، اعطيني بالحبه. عندنا ال couvre-lit خاوتنا هذا اللي دخل جديد، احكم لك شوف المدير مثلا. عندنا خاوتنا هذا couvre-lit ثاني 4 pièces. اعطيني. عندنا couvre-lit خاوتنا هذا 4 pièces، فيه jetée صغيرة زائد زوج مخايط خاوتنا كبار زائد couvre-lit. سومه هبال، سومه شابه ما شاء الله. شحال نديروا للمدير؟ 500. 500,000. 500. كنت باغي نقول لك 520، روح نقصت لهم في les prix خاوتنا. 500,000، 500,000. متواجد على المحلات ابرشه وغطيت شروق عين دفله في قمار. يعني انا نعاود لكم في العنوان خاوتنا تاع المحلات، parce que كاين بزاف ناس ما تعرفش المحلات تاعنا. هذا خاوتنا 500. 500. 500 خاوتنا، 500، 500 خاوتنا. couvre-lit 4 pièces. عندنا ال rose تاعو، زيد وري لهم ال rose تاعو، زيد اقلع تشوف من هنا. زيد ال grenat. دوكا نوريكم les couleurs خاوتنا تاعو كامل باهيين ما شاء الله. عندنا ال rose تاعو، عندنا الباج، عندنا ال grenat خاوتنا تاعو. هذا ال grenat ثاني باهي ما شاء الله. نفتحوا لهم غير واحد باك شافوه. هذا كيما راه la photo المدير. هذا خاوتنا couvre-lit 500. زيد وعندنا الباج تاعو، وكاين الباج تاعو هذا خاوتنا. هذا حاجة باهيه ما شاء الله، couvre-lit 500، 500. زيد عندنا الموديل الزاوج خاوتنا، زيد عندنا الموديل الزاوج. كاين موديل واحد اخر خاوتنا، couvre-lit باهي ثاني شباب ما شاء الله. حكمتوا معايا من ثم، حكمتوا معايا الزعيم. هذا couvre-lit خاوتنا في الشباب، في الشباب هذا ما شاء الله. افتح الخدة تاعو هكاك. هذا خاوتنا couvre-lit تاع القلوبه هذا، وفيه كامل les couleurs تاعو، فيه الباج، فيه ال marron، فيه ال grenat، فيه ال gris، كامل les couleurs خاوتنا تاعو متوفرين. شحال نديروا للموديل هذا؟ 430. 430 خاوتنا، couvre-lit 4 pièces 430. هذه السومه خاوتنا دورو بال garantie. هذه السومه خاوتي ما تسيبوهاش كامل. couvre-lit 4 pièces 430 الف، 430 الف خاوتنا. زيد افتح لي هذاك الموديل blanc cassé. blanc cassé يعني هذاك. زيد هذاك ال rose. زيد اعطيني هذا خاوتنا، هذا ال rose. هذا موديل واحد اخر خاوتنا ثاني، هذا موديل واحد اخر. قلع قلع هذاك معليش، احكم لي منه. هذا خاوتنا couvre-lit 4 pièces. زميلم زميلم المدير هنا القطيفه تاعو. هذا خاوتنا شباب ثاني 430 نديروا له 430 خاوتنا، 430 الف. بارطاجونا بك خاوتنا، دعمونا بال partage الله يحفظكم. هذا خاوتنا 430 الف. كملنا مع les modèles تاع les couvre-lits هذو. نروحو لل couvre-lit كبير خاوتنا. عندنا ال couvre-lit كبير، عندنا couvre-lit خاوتنا. افتح تشوف من ثم. هذا بسومه باهيه ثاني ما شاء الله، ما مشكل. فيه couvre-lit خاوتنا كوفيرطا زائد ثلاث مخايط، زوج مخايط كبار، jetée صغيرة. هذا خاوتنا باهي ما شاء الله، couvre-lit كيما راكم تشوفوا فيه هكذا خاوتنا. فيه زوج مخايط كبار زائد jetée صغيرة زائد كوفيرطا. مثلا نعطيكم ابسط اقتراح، كاين ال couvre-lit خاوتنا وحده راهم يبيعوا فيه 600، وعندنا كوفيرطا راهم يبيعوا فيها 250 الف. يعني شحال؟ 600 و 250، 850. mais خاوتنا عند الشروق 700,000، 700,000 خاوتنا. couvre-lit زائد ثلاث مخايط زائد كوفيرطا 700,000 خاوتنا، و les couleurs كامل متوفرين فيه. اقلع هذاك من ثم، دوكا نوريكم خاوتنا les couleurs تاعو. افتح لي هذا تحت الشوف. دوكا نوريكم خاوتنا les couleurs تاعو، حطوا الشوف ثما برك. عندنا ال rose تاعو، عندنا ال rose تاعو هذا، حطوا ثما عبد الصمد ثم نسمي ال couvre-lit. عندنا هذا خاوتنا ال rose تاعو، زيد اعطيني les couleurs الاخرى. وكاين ال gris تاعو خاوتي، كاين les couleurs اللي كملوا لنا اليوم، كاين les couvre-lits اليوم اللي كملوا لنا. تحياتي الناس شلف خاوتنا، سيدي الاخضر، la Farente خاوتنا الخميس، تحياتي كامل ليكم les clients تاعنا اللي راهم يجوا من ثما. دعمونا بك بال partage الله يحفظكم. زيد زيد واش عندنا المدير؟ عندنا نروحوا لخوتنا les couvre-lits هذا، زوميهم المدير ال couvre-lit تاع فلامينغو، خلي يشوفوا غير براحتهم. نوري نعطولهم les couleurs. روح عبد الصمد خويا عطينا les couleurs تاعو، اعطيني les couleurs تاعو. ايه هذا تعطيني خاوتنا تاع فلامينغو هذا تاع 180 الف، انا نوفر لكم ان شاء الله باذن الرحمن. قول لهم l'adresse تاع الحانوت برك. عنوان المحل خاوتي ابرشه واغديت شروق عين دفله في قمار، حي خياط محمد قمار، خياط محمد قمار. هذا خاوتنا ب 180 الف. ادي حط من هنا، زيد اعطيني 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 كامل les motifs تاعو كامل les couleurs. جيب جيب. عندنا ال bleu تاعو، عندنا خاوتنا هذه la couleur باهيه ثاني ما شاء الله. زيد انا ادي مع خويا، ادي معاه من ثم. كاين خاوتنا هذه تاع البجعه، هذه خاوتنا فلامينغو بزاف les clients خاوتنا يدوموندي هذه la couleur. عندنا بزاف les motifs، فيها deux couleurs خاوتنا هذه، وفيها la couleur ال mauve، وكاين ال rose تاعها. عندنا الموف هذه تاعها وعندنا ال rose تاعها. خاوتنا هذه كامل ب 180 الف، ب 180 الف. رفدت مثل حساء على. عندنا هذا خاوتنا تاع الريشه، هذا ثاني باهي ما شاء الله. زيد اعطيني كامل les couleurs تاعو ب 180 الف خاوتنا. هذه couette زائد زوج مخايط ب 180 الف. عمرنا خاوتنا مخايطه معمره، مخايط خاوتنا معمرين، حاجة باهيه ما شاء الله ب 180 الف. زيد تاع القلوبه خاوتنا دومونديوه بزاف les clients، القلوبه دومونديوه بزاف les clients، هذا حاجة باهيه ما شاء الله. زيد même عندنا خاوتنا تفريشه solde، عندنا تفريشه بسومه شابه، تفريشه فيها les motifs. عندنا تفريشه خاوتنا promotion ب 100 الف. دوكا نعطوكم les couleurs تاعها. هذا وين راهو؟ هذا كامل خاوتنا تاع 180 الف. في les couleurs باهيين، في les couleurs قوة قوة شابه ما شاء الله. ها وراهو خاوتنا. زيد عندنا تاع القلوبه خاوتنا، تاع القلوبه يعني فيه les couleurs بزاف خاوتنا شابين. عندنا في ال rose وكاين في الغوز. صح. زيد هذا واش عندنا les couleurs خاوتنا، هذا كامل les couleurs تاعو. صاي معليش عبد الصمد عندنا بال couette هذيك. زيد عندنا les couleurs تاع les couettes، عندنا couette خاوتنا 4 pièces فيها drap زائد زوج مخايط زائد drap خاوتنا، couette زائد زوج مخايط زائد drap، حاجة باهيه وفيها les couleurs شابين. و matelassé، matelassé خاوتنا هذه نبيعها لكم بال garantie، هذه خاوتنا نبيعها لكم بال garantie. هاي وراي خاوتنا قلبت شوف الزعيم زومي لما المدير les couleurs. شحال نديروا لها؟ شحال المدير؟ 300 الف. 300 الف خاوتنا، couette حاجة شابه ما شاء الله. نوروا لهم الخدمة تاعها المدير. هذا drap زائد زوج مخايط و matelassé مخدومة بال biais و double face، و double face وبال biais تاعها هاي مخدومة بال biais خاوتنا تاعها، qualité شابه ما شاء الله. شحال؟ 300 الف. 300 الف. 300 الف خاوتنا promotion 300 الف. تدي زوج خاوتنا نحسبوها لكم 290 الف، اللي يدي بالزوج نحسبوا له 290 الف. تدي حبه خاوتنا 300 الف. في هذه couleurs كامل باهيين ما شاء الله. معليش رقم الهاتف تاع الحانوت اختي، كاين numéro تاع التليفون اختي رانا حاطينه في la page، ماشي مشكل كامل، ولا بعثي له في صاني بعثوا لها، بعثوا لها. هيا صاي رفدت تشوف حسام رجع لهيه. خاوتنا كاين بزاف les couleurs. عندنا couvre-lit تاع 220، couvre-lit تاع 220. نحيا زين حطيت ما اعطيني هذا couvre-lit خاوتنا، هذا couvre-lit تاع 220 الف، 220 الف. هذا خاوتنا couvre-lit 220 الف. صح. وفيه ال bleu. نحيا هذه من الطريق بان اقلع لهم الطريق باش يفوت للتفريشه. حطيت الحلاني من هنا. خاوتنا هذا couvre-lit 4 pièces فيه زوج مخايط و jeté و jeté و couvre-lit 220 خاوتنا 220 الف. هاهم راهم خاوتنا مخايدو، هذا مخايدو خاوتنا زوج مخايد كبار، jeté صغيرة. هاهم راه 220 خاوتنا 220 الف. وفيه بزاف les couleurs شابين. مازال عندنا درا المدير انا دايرين له promotion من تحت ما شفناهش. نسيناه، مش ما شفناهش. نسيناه كامل خاوتنا. درا عندنا درا شباب، درا شباب، درا qualité شابه ما شاء الله. ها وين راهو؟ زيد ما يعطيني غير couvre-lit. عطيهم خايب. هاك قسم خايب من ثم. خاوتنا هذا درا باهي ما شاء الله، سومه روعه، سومه ولا في الاحلام خاوتنا، سومه شباب ما شاء الله. هذا شحال نديروا له المدير؟ شحال درا زائد style couvre-lit خاوتنا؟ هذا درا ما فيهش la housse، هذا style couvre-lit، هذا style couvre-lit خاوتنا، خفيف، في 2 متر 20، 2 متر 40، 80 الف خاوتنا، promotion ب 80 الف، couvre-lit زائد زوج مخايد ب 80 الف خاوتنا. هذا حاجة باهيه ما شاء الله، فيه كامل les couleurs تاع les couleurs. فيه كاع les couleurs فيه. فيه كاع les couleurs خاوتنا. فيه الازرق، فيه ال vert وفيه ال orange وال rose. معليش صاي ماشي مشكل، خليه غير هكا بك خاوتنا. les couleurs تاعو كي تجوا عندنا للمحل ان شاء الله نعطوكم les couleurs تاعو. couvre-lit زائد زوج مخايد ب 80000، 80000 خاوتنا. نروحوا للتفريش المدير. الله يبارك، يعطيكم الصحة اختي، ربي يحفظك يا خويا. نهار اللي درنا الباص ما درناش هذاك ال couvre-lit تاع 450، رانا كامل. معليش ماشي مشكل اخت. زيد نعطوا لهم المدير التفريشه اللي عندنا اليوم ان شاء الله. عندنا تفريشه خاوتنا، هذه راهي promotion، تفريشه خاوتنا وفيها بزاف les couleurs تاعها. ها هما راهم خاوتنا les couleurs تاعها، فيها ال bleu vert وفيها ال grenat وفيها ال marron خاوتنا هذه، وفيها ال marron foncé، يعني فيها ال clair وفيها ال foncé خاوتنا. هذه حاجة باهيه ما شاء الله. زميلنا المدير شحال نديروا لها؟ شحال؟ 100000، 100000 خاوتنا. زوج تفريشات 200، يعني زوج تفريشات وربع مخايد 200000. 100000 للتفريشات، زوج مخايد خاويين. زوج مخايد فارغين خاوتنا. هذه ب 100000 ال canapé، هذه ب 100000 ال canapé، تفريشه زائد زوج مخايد ب 100000، يعني زوج تفريشات وربع مخايد 200000، وفيها كامل les couleurs تاعها. هذه كملنا معاها، احتمل تشوف مخايدها. عطيني تشوف، روحوا للموديل الزاوج، طلعت تشوف معايا مثلا ساعين، طلعت تشوف، عطيني مخده. عندنا خاوتنا هذا الموديل، عندنا هذا الموديل، هذا ثاني باهي ما شاء الله شباب. تفريشه خاوتنا تغلف لك ال matelas 30، حاجة باهيه. زاج شحال نديروا لها؟ شحال؟ 120. 120 خاوتنا، كانت 140 الف، نزلنا نقصنا لكم في les prix. اعطيني les couleurs تاعها. عندنا ال rose تاعها خاوتنا بالبيج، عندنا ال marron خاوتنا هذه بال marron، وكاينه ال grenat، عندنا ال grenat هذه خاوتنا. ايوا راهي قاعدة تاعها، دورنا مع هذه قاعدة. هذه ال grenat خاوتنا ب 120 الف ال canapé، يعني 240 الف، زوج تفريشات زائد ربع مخايد. واش نديروا لهم الباك؟ ناحية هذيك الباك ان شاء الله عن قريب، عن قريب ان شاء الله. هكذا عبد الصمد الفريش هذا. عندنا الموديل خاوتنا هذا ثاني تفريشه زائد زوج مخايد، شحال نديروا لها؟ شحال هذه؟ 125 الف، 250 الف خاوتنا للزوج، 125 لل canapé، وفيها les couleurs بزاف شابين وبزاف باهيين. عندنا هذه ال gris تاعها، عندنا هذه الباج تاعها، وعندنا ال bleu vert هذه بال rose بال grenat خاوتنا، وكاين ال rose ثاني، كاين ال rose، كاين كاع les couleurs خاوتنا تاعها. 125 الف لل canapé، زوج تفريشات زائد ربع مخايد 250 الف. زيد اقلع علينا المخدات. شوف خاوتنا هذو les prix بمناسبة العيد الاضحى رانا نقصنا لكم في les prix خاوتنا. عندنا التفريشه هذه خاوتنا بوت même les matelas ثاني نقصنا لكم، ثاني نقصنا لكم خاوتنا في les prix، متوفرين كامل، يعني 10، 17، 20 خاوتنا، 23، 25، 30، 40 خاوتنا. عندنا بزاف les modèles. هذه تفريشه باهيه، هذه تفريشه باهيه. فاروق طلعنا les couleurs تاعها. تشوف هذه اي وين راهي. عندنا ال marron تاعها، هذه ال marron، عندنا ال marron choco خاوتنا بالبيج، عندنا ال gris، وكاين ال rose تاعها. grenat وراه، grenat بعناها، ال grenat بصح mais كاينه في ال dépôt ما هبطناهاش خاوتنا. فيها بزاف les couleurs تاعها باهيين. هذه شحال نديروا لها؟ 150 الف خاوتنا ال canapé، زوج تفريشات 300، 300، 300 خاوتنا. هذه 300، 300. طلع المخدة تشوف صح. كملنا معها، نروحوا لهذه التفريشه خاوتنا. هذه تفريشه باهيه هذه ما شاء الله. اقلعنا تشوف المدير الزعيم، اقلعنا المخدة، اعطيني مخدتها وين راك حطيتها. حط المخدة هذيك تاعها خاوتنا. هذه تفريش، هذه زوميها لهم المدير، هذه زومي لهم المدير قاعدة تاعها، وزومي لهم كيفاش راهي مفرشه من تحتها، و les couleurs كامل باهيين ما شاء الله. خاوتنا دعمونا بك في ال partage الله يحفظكم، دعمونا ما تنساوناش الله يعيشكم. هذه خاوتنا باهيه. اصبر تشوف المدير فوق، نعطيهم les couleurs تاعها، نجبدهم les couleurs خاوتنا تاعها، les couleurs يا كامل les couleurs شابين، كامل les couleurs. زومي لهم المدير غير بالوحدة بك. عندنا ال rose تاعها خاوتنا هذه، عندنا ال bleu تاعها ثاني خاوتنا هذه، وعندنا ال gris تاعها، وعندنا خاوتنا هذه. rouge brique. rouge brique خاوتنا، les couleurs كامل باهين. هذه شحال نديروا لها؟ شحال دير لها؟ 225 الف ال canapé، يعني 450 الف خاوتنا. زوج تفريشات زائد ربع مخايط، 450 الف. حاجة باهيه ما شاء الله، qualité روعه. هذه خاوتنا يعني تشري هذه وما تشريش معمره في بعض الاحيان، يعني تشري هذه وما تشريش المعمره خاوتنا. حاجة باهيه، زوج تفريشات ربع مخايط، 450 الف. عندنا الحوفه خاوتنا هذو. راهم دخلوا. راهم دخلوا خاوتنا كامل les couleurs تاعو، ال gris، ال beige. زوج الحوفه زائد ربع مخايط، 550 الف. les couleurs كامل باهيين خاوتنا تاعو. blanc cassé. blanc cassé تاعو. لا في stock. لا في stock، ما هبطناهش من ال dépôt ثاني خاوتنا. سمحونا ما نقدروش نورو كامل السلعة في ال live parce que la charge والتعب علينا وكامل. زيد عندنا couverta parfumée، parce que بزاف les clients سقساونا عليها المدير. هذه خاوتنا couverta. فيها خمسة les motifs. فيها خمسة les motifs، les motifs كامل. وكل motif فيه خمسة les couleurs. كل motif فيه خمسة les couleurs. هاكا نوريكم les motifs، ماشي مشكل. عندنا هذا في ال motif تاع النجمه، عندنا هذا خاوتنا ال motif تاع الورده، وفيه كامل les couleurs، les couleurs كامل متواجدين عند محلات الشروق خاوتنا. زيد اعطيني les couleurs هذه. تاع القلوبه. تاع القلوبه، وال motif الاخر راه بعيد علينا المدير، ما نقدروش نجبدوه. زومي لما هذه تاع القلوبه، هذه ثاني خاوتنا باهيه ما شاء الله. شحال نديروا ال prix؟ 450. 450 الف خاوتنا. parfumée هذه. parfumée، حاجة باهيه ما شاء الله. ايوا راهي خاوتنا، اوه روعه هذه ما شاء الله، الشابة هذه. بالله حولي لها الفوتو من اللور. الفوتو تاعها من اللور خاوتنا، هذه 450 الف. زيد هذه ايوا راهي خاوتنا كيفاش مفرشه، qualité باهيه ما شاء الله. خوتي هذا هو جديد اللي دخل اليوم ان شاء الله عند محلات افرشه وقت الشروق. نهار الخميس خوتي ثاني كاين بزاف جديد. دعمونا فوق بال partage، ما تنساوناش. اللي مش داير abonné دير abonné معنا. دمتم في رعاية الله وحفظه. ليلة سعيدة خوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله.